بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعليه وصحبه. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة المستشارين المحترمين، السادة الوزراء المحترمين، أريد أن أشكر السيدات والسادة المستشارين المحترمين على التفضل بطرح هذا السؤال المهم اللي يرتبط بواحد الموضوع كما قال بعض الإخوة والسادة المستشارين مهم جدا بالنسبة للاقتصاد الوطني، مهم جدا بالنسبة لتوزيع الثروة، مهم جدا بالنسبة للإدارة، مهم جدا بالنسبة للتنمية عموما، وهو موضوع الصفقات العمومية ورهان الحكامة الجيدة. فالصفقات العمومية عندها واحد دور مهم في تحريك عجلة الاقتصاد الوطني، وخاصة في ظل النمو المضطرد سنة بعد سنة للاستثمارات العمومية للدولة وللمؤسسات العمومية وللجماعات المحلية أو الجماعات الترابية، حيث بلغ حجم الاستثمارات العمومية برسم ميزانية سنة 2018 ما يناهز 180 مليار درهم، أي حوالي 17% من الناتج الداخلي الخام. وتشكل الصفقات العمومية في قطاع البناء والأشغال العمومية ما يفوق 70% من مجموع رقم المعاملات و80% من رقم معاملات قطاع الهندسة، علما أن هذين القطاعين يعني قطاع البناء والأشغال العمومية وقطاع الهندسة يضمان حوالي 6000 مقاولة ومكتب دراسة، ويوفران زهاء 100,000 منصب شغل قار. فالصفقات العمومية بهذا ليست فقط أداة بسيطة لتدبير الاقتناءات العمومية وتلبية الحاجات الدولة أو الإدارة، بل أيضا تعتبر رافعة أساسية للاقتصاد الوطني، ورافعة أساسية لتحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية، ورافعة أساسية لتشجيع الاستثمار، ورافعة أساسية لتشجيع المقاولة. فإذا هي مهمة جدا، فضلا عن كونها آلية لتنفيذ البرامج الاجتماعية للدولة في مختلف المجالات وفي مختلف المناطق لتلبية حاجات السكان في مجال التعليم، في مجال الصحة، في مجال السكن، في مجال النقل، في مجال الطرق، وفي غيرها من المجالات. وحرصا على إحاطة هذه الآلية الهامة بكافة الضمانات القانونية اللازمة لضمان شفافيتها ونجاعتها، فقد أولاها الدستور في الفصل 36 منه بالخصوص أهمية خاصة حينما ألزم السلطات العمومية بالوقاية طبقا للقانون من كل أشكال الانحراف المرتبطة بإبرام الصفقات العمومية وتدبيرها والزجر عن هذه المخالفات. ومن هنا فإن الحكومة وعيا منها بأهمية الصفقات العمومية، والحكومة أيضا واعية بضرورة تكون هذه الصفقات العمومية تم على أحسن وجه وتتم في أحسن الظروف، ولذلك اتخذت الحكومة عدد من الإجراءات. وفي هذا المجال أحيي الإدارات العمومية وأحيي الفاعلين الاقتصاديين أيضا الذين يلتزمون في عملهم بالنزاهة ويلتزمون بالشفافية وبالمسؤولية، وطبعا هذا هو الغالب الأعم. وهذا لا ينفي بطبيعة الحال أن هناك شوائب وهناك اختلالات وجب التصدي لها بكل حزم وقوة، ووجب الوقاية منها وليس فقط التصدي لها تصديا بعديا. ويقوم تصور الحكومة لمسألة تحسين حكامة الصفقات العمومية على اعتماد منظور شمولي ومندمج لتدبير هذه الصفقات، يأخذ بعين الاعتبار مختلف الأبعاد المرتبطة بها القانونية والاقتصادية والاجتماعية والتدبيرية وغيرها. منظور يقوم على تحقيق المعادلة الأساسية في ضرورة جعل الطلبات العمومية آلية ناجعة وفعالة لتحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية، وفي نفس الوقت العمل على ترشيد المال العام ونجاعة استعماله. ووفق نفس المنظور الشمولي فإن الحكومة تعتبر أن إصلاح منظومة الصفقات العمومية
لا يمكن أن يتم بمعزل عن محيطه العام. إصلاح نظام الصفقات العمومية يدخل في إطار ترسانة من الإصلاحات المتكاملة كلها تساعد على إصلاح منظومة الصفقات العمومية، فهي منظومة متكاملة، كل إصلاح يصب في اتجاه وفي مصلحة إصلاح آخر. ومن هنا لا بد أن أشير بأن هناك جملة من الإصلاحات باشرتها الحكومة باستمرارية مع انطلاقها أو بدأت تنفيذها بعد تقريرها من قبل أو غيرها، انطلاقها من قبل ما تجي هذه الحكومة منذ سنة، لكن اهتمينا بزاف هذه الإصلاحات وبغيت نذكر بعضها اللي هو كيصب في إصلاح الصفقات العمومية. أولها بدء تنفيذ الاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد في أفق 2025، والتي هي مهم تضم 239 مشروع موزع على 10 برامج، منها برنامج تحسين خدمة المواطن، منها برنامج الإدارة الإلكترونية، منها برنامج الشفافية والوصول إلى المعلومة في الوصول إلى المعلومة، منها برنامج الرقابة والمساءلة، وهي الاستراتيجية التي حرصت الحكومة على البدء في تنفيذها، وبدينا الإجراءات منذ أول يوم عن طريق إخراج مرسوم الضروري لتأسيس اللجنة الوطنية لمكافحة الفساد وعقد اللقاء الأول لهذه اللجنة. وبالتالي فهذا مشروع أول. علاش؟ لأن هذا المشروع ديال الاستراتيجية الوطنية لمكافحة الفساد عنده تأثير مباشر وتأثير قوي وكبير على شفافية ونجاعة الصفقات العمومية. الإصلاح الثاني هو تكريس الحق في الحصول على المعلومة، وذلك بالخصوص من خلال اعتماد القانون رقم 31/13 المتعلق بالحق في الحصول على المعلومات، والذي صادق عليه البرلمان وصدر بتنفيذه الظهير الشريف في 22 فبراير 2018 وهذا القانون يعد حقا من الحقوق الأساسية التي نص عليها الدستور اعتبارا للأهمية القصوى التي يكتسيها الحصول على المعلومة الجيدة والضرورية وفي الوقت المناسب في تعزيز الشفافية وفي تعزيز الحكامة الجيدة وفي تعزيز تكافؤ الفرص وفي تعزيز الثقة بين مختلف الفاعلين بما فيهم الإدارة والمتعاملين معها. الإصلاح الثالث هو تفعيل ووضع وتفعيل البوابة الوطنية للشكايات باعتبارها آلية أساسية للتفاعل بين المواطنين وبين الإدارة بمختلف توجهاتهم وأنواعهم. وقد سجلت هذه البوابة الرقمية في الأشهر الثلاثة الأولى من انطلاقها أكثر من 17,000 شكاية تمت معالجة 61% منها، ومن ضمنها عدد كبير من الشكايات المرتبطة بالصفقات العمومية. الإصلاح الرابع هو إعداد مشروع قانون رقم 48/17 يتعلق بالوكالة الوطنية للتجهيزات العمومية. هذه الوكالة الوطنية للتجهيزات العمومية هذا إصلاح أساسي، إصلاح مهم، إصلاح مركزي في مجال تدبير إحداث وصيانة التجهيزات العامة، حيث سيعهد إلى هذه الوكالة بالقيام بمهمة صاحب المشروع المنتدب لفائدة إدارة الدولة والجماعات الترابية والمؤسسات العمومية وباقي الأشخاص الاعتبارية العامة، مما سيمكن من تركيز الإشراف المنتدب للمشاريع المتعلقة بالتجهيزات العامة في جهة واحدة ذات خبرة ذات كفاءة في هذا المجال، مع ما يستتبع ذلك من حسن تدبير هذه المشاريع وضمان نجاعة تتبعها. ونتمنى أن يصادق على هذا المشروع ديال القانون في القريب، لأنه هو الآن في البرلمان. هذا المشروع ديال القانون الأهمية ديالو أنه أولا اللي غادي يدبر اللي غادي يولي صاحب مشروع منتدب هم متخصصين في المجال. من قبل كان واحد ما عرفتش باش غادي نعطي مثلا طبيب كيولي هو يشرف على بناء المستشفى، هو ماشي مهمته هذه، اولا كناخذوا من وقته، ثانيا ماشي مهمته، يمكن ما تكون عنده نقص في انا درت المثال ديال الاطباء حيت انا طبيب باش ما يتقلقوش الاخوان الاخرين. وكذلك بالنسبه لجميع المهن، واحد عنده المهنه ديالو، كاين المهنه ديال الاشراف على البناء وعلى التجهيزات وعلى توفيرها وعلى الصفقات الى اخره. فالان المهنيين هما اللي غادي يشرفوا على هذا الشيء، مع ذلك الادارات كلها يمكن تعهد لهذه الوكاله الجديده تنفيذ
التجهيزات العمومية. الإصلاح الخامس هو تفعيل اللجنة الوطنية للطلبيات العمومية المحدثة بموجب مرسوم كان صدر في 21 سبتمبر 2015. فلذلك احنا جينا تمينا بهذا الموضوع، عطيناه واحد، دخلنا في اطار التشاور مع مختلف الجهات المعنيه، احدثنا هذه اللجنه الوطنيه للطلبات العموميه، عينا الرئيس ديالها والاعضاء ديالها في تاريخ 19 يناير 2018، يعني منذ 6 اشهر تقريبا. وبعد تنصيب هذه اللجنه بدات العمل ديالها، ويعد تنصيب اللجنه من اهم الاصلاحات التي حرصنا عليها في هذه الولايه الاولى الحكومه، باعتبارها حلقه اساسيه في مسلسل تخليق الحياه العامه وتعزيز قيم الشفافيه والنجاعه في تدبير واستعمال المال العام. وساعود بالتفصيل الى هذه اللجنه الوطنيه للطلبات العموميه بعد قليل. اذا هذه واحد مجموعه الاصلاحات كتصب كلها في هذا المجال ديال اصلاح منظومه الصفقات العموميه. الان ما هي أهم مضامين الإصلاح؟ أنتم تعرفون جميعا بأن المرسوم المنظم لطرق وصرف وشروط إبرام الصفقات العمومية جاء عبر مراحل. آخر هذه المراحل سنة 2013، وذلك انسجاما دائما مع طلبات الحوار الذي كان مع الفاعلين الاقتصاديين والاجتماعيين من جهة، وأيضا مع متطلبات تحسين مناخ الأعمال في بلادنا. وتم إدخال عدة تغييرات بهدف تعزيز الشفافية والحكامة في تدبير الصفقات العمومية، علاوة على توسيع مجال تطبيق هذا المرسوم. تمت سنة 2015 أيضا مراجعة دفتر الشروط الإدارية العامة المطبقة على صفقات الأشغال، ويعتبر هذا الدفتر أحد مكونات الصفقة الذي يحدد البنود العامة والإدارية التي تنفذ الصفقات بموجبها. ومراعاة للمنظور الشمولي في إصلاح نظام الصفقات العمومية، فلم يتم الاقتصار فقط على مراجعة النص المنظم لمساطر وطرق إبراهيمها، بل هو هم أيضا جوانب أخرى من تدبيرها كرهن الصفقات، أداء التسبيقات، تحديد آجال الأداء، تسديد فوائد عن التأخير في الأداء، تشجيع مشاركة المقاولات لا سيما الصغرى والمتوسطة منها في الصفقات من خلال عدد من التدابير أذكر منها. أولا الترخيص بأداء دفوعات إلى أصحاب الصفقات بمثابة تسبيقات. هذا الشيء ما كانش قبل في 2014، يمكن الآن يعني هذاك الدفوعات لأصحاب الصفقات يمكن تتم تدريجيا حتى قبل إنهاء الصفقة كلية. ثانيا مراجعة الإطار القانوني لرهن الصفقات العمومية بهدف تبسيط الإجراءات وتيسير تمويل الصفقات. ثالثا إحداث مرصد آجال الأداء بمرسوم في نوفمبر 2017، هذا المرسوم المتعلق بمدونة التجارة وسن أحكام خاصة بآجال الأداء، وقد عهد إلى مرصد آجال الأداء. هذا المرصد عهد إليه بالقيام بالتحاليل والدراسات المبنية على الملاحظات الإحصائية المتعلقة بممارسة هذا المرصد. غادي يولي عندنا مرصد كيعطينا المعلومات الدقيقة والمحينة فيما يخص الآجال ديال الأداء، وأين الخلل، وشكون اللي عنده الخلل، وكيف يمكن أن نعالجه. وهذا الصباح تم إطلاق هذا المرصد في وزارة المالية، لأن السيد وزير المالية هو اللي كيرأسه، بحضور فاعلين حكوميين، عدد من القطاعات الحكومية، وبحضور الاتحاد العام لمقاولات المغرب. في هذا الصباح وكان اجتماع في وزارة المالية، ما يعني أننا كنا نعطيه واحد الأهمية كبيرة لهذه الأورش كلها، غادي معها كل الورش يمكن حول ما أمكن نعطيه الانطلاقة. هذا وتجدر الإشارة إلى أن مواصلة إصلاح نظام الصفقات العمومية يوجد كما طلب جاوب عليه أحد السادة المستشارين المحترمين، يوجد في صلب برنامج عمل اللجنة الوطنية لتحسين مناخ الأعمال في هذه المرحلة كلها، وخصوصا في هذه السنة ديال 2017-2018 عبر مشروعين. المشروع الأول هو إنجاز دراسة حول البعد الاقتصادي للطلبيات العمومية من أجل جعلها رافعة للتنمية الاقتصادية، وستعلن عن نتائج هذه الدراسة قبل نهاية هذه السنة. يعني السؤال كيف يمكن أن نرفع مساهمة الصفقات العمومية في التنمية الاقتصادية والاجتماعية؟ كيفاش الصفقات العمومية نشوفوا المنظور ديالها كما قال السيد المستشار المحترم، كيفاش يمكن يكون عندها تأثير إيجابي على التنمية الاقتصادية، نسبة النمو عموما، على تنمية المقاولة، وعلى التنمية الاجتماعية أيضا.
هذه الدراسة كتم يعني باستحضار أيضا حتى التجربة الدولية، وإن شاء الله نعلن عليها قريب. ثانيا، رقمنة مساطر إبرام الصفقات العمومية، وأنتم تعرفون جميعا بأن الرقمنة بدات من مرسوم ديال الصفقات العمومية ديال 2013 دخلناها، ولكن هي كتمشي تدريجيا. هذا الرقمنة ديال الصفقات العمومية ماشي إلزامية إلى حد الساعة، هي ليست إلزامية، ولكن هي ممكن أن تسلكها المقاولة حاليا. دابا كاين السؤال، واش نديروا الإلزامية ديال هاد الرقمنة ولا لا؟ هذا حتى يكون الاستفادة من الشركات من المقاولات يكون عالي من هذه الآلية، عاد نشوفوا كيفاش ننتقلوا الإلزامية باش ما نديروش واحد الإجراء معرقل لعدد من المقاولات. ولكن كاين التفكير بطبيعة الحال هادشي ما نديروه إلا بتشاور مع الشركاء الاقتصاديين، لأن حنا خصنا نديروا واحد الإجراء اللي كينفع المقاولة ماشي اللي كيعرقلها. ولكن الآن جميع مراحل الصفقات كلها حتى النهاية والمراقبة حتى ديال هذه المراحل كله ممكن إلكترونيا، ويمكن أي مقاولة بغت تلجأ إليه 100% يمكن أن تلجأ إليه، وهذا يرفع درجة الشفافية في الولوج إلى الصفقات العمومية. بطبيعة الحال كما اقترح السيد المستشار المحترم، هذا الإطار القانوني ديال الصفقات العمومية لحد الساعة كلها في إطار تنظيمي، كلها مراسيم. عندنا 4 المراسيم: مرسوم الصفقات العمومية، مرسوم آجال الأداء، مرسوم اللجنة الوطنية للطلبيات العمومية، مرسوم ديال المرصد الوطني لآجال الأداء ديال نوفمبر 2017. هذه مراسيم. هناك نقاش حنا حتى هو كندرسوه، واش ننتقلوا إلى المستوى القانوني بمعنى نجمعوا هذا الشيء ونديروا مدونة للصفقات العمومية. هذا عندنا سؤال الآن. حنا كنديروا الآن التجربة الدولية كنشوفوا شنو فيها، وكنشوفوا شنو هو اللي مناسب للمقاولة المغربية والواقع المغربي، وإلا كان ضروري غادي نجمعوا داك الشيء ما هو قانوني بطبيعة الحال، ما هو تنظيمي غادي نرجعوه، غادي يعاود يصدر في مراسيم، وغادي نحاول ما أمكن ننتقلوا إلى مستوى القانوني. وهذا إذن هذا مجال نقاش اليوم، ونحن مستعدون لتلقي كل اقتراحات يمكن أن يدلي بها بعض الشركاء سواء كانوا اقتصاديين أو اجتماعيين. الآن ما هي التدابير المتخذة من طرف الحكومة لتعزيز الشفافية والحكامة الجيدة في مجال الصفقات العمومية كما طالب بذلك بعض السادة البرلمانيين المحترمين؟ وربما غادي يكون التكرار شوية في هذا الاسم. عندنا بعض المحاور. المحور الأول: ضمان الشفافية وحرية المنافسة والولوج والمنافسة في الولوج إلى الصفقات العمومية. هذه باينة فيه. أولا، ضرورة نشر خلال 3 أشهر الأولى من كل سنة مالية البرنامج التوقعي للصفقات لكل إدارة. فلذلك أي إدارة راه يمكن تدخل الموقع ديالها غادي تلقى البرنامج ديال الصفقات ديال السنة توقعي في 3 أشهر الأولى. وهذا البرنامج التوقعي في مختلف المعلومات، في العنوان اللي غادي توجه ليه تحصل على مزيد من المعلومات أو باش تشارك في الصفقة، وفي حتى ما هي الصفقات الموجهة أساسا أو أحيانا فقط إلى المقاولات الصغرى والمتوسطة. واليوم دخلت البعض اسمه باش نتأكدوا من داك الشيء، ولقينا عدد من القطاعات راه موجود هذا الشيء. معنى ذلك أنه رفعنا درجة الشفافية، ولا حتى البرنامج التوقعي بمعنى المقاولة يمكن هي تبرمج في السنة اش من صفقة اللي بغات تمشي تطلب باش تشارك فيها. العمل على نشر طلبات العروض بواسطة الإعلانات الورقية وبالبوابة الإلكترونية للصفقات العمومية. القيام بإشهار طلبات العروض على أوسع نطاق، حيث ينشر الإعلان على طلب العروض المفتوح في بوابة الصفقات العمومية في جريدتين توزعان على الصعيد الوطني على الأقل، يختارهما صاحب المشروع، تكون إحداهما باللغة العربية والأخرى بلغة أجنبية، بالإضافة إلى النشر بالمواقع الإلكترونية للقطاعات صاحبة المشروع. نشر تقدير الكلفة التقديرية للأعمال المزمع إنجازها. وانتم كتعرفوا بأن الشيء قبل الإصلاح ديال المرسوم الصفقات العمومية كان شبه سري، كدير الإدارة التوقع ديالها وكتخليه. دابا الآن هذا التوقع ينشر، هذا دفع للشفافية. إخبار المتنافسين بكل المستجدات ونشر النتائج النهائية بمجرد انتهاء لجان طلبات العروض من أشغالها وغيره. الحرص على اعتماد المسطرة التنافسية في إبراز الصفقات العمومية. بالمناسبة باش نعطيه واحد الرقم مهم،
مثلا في هذا الإطار في 2017 المشترون العموميون أبرموا حوالي 40,000 صفقة، حوالي 40,000 صفقة سنة 2017، 97 منها بواسطة طلبات عروض، 3% فقط هي التي كانت بإصدارات تفاوضية. الحرص على تفعيل مقتضيات مرسوم الصفقات العمومية المادة 156 المتعلقة بتخصيص نسبة 20% من المبلغ المتوقع للصفقات التي يعتزم طرحها برسم كل سنة مالية للمقاولات الوطنية المتوسطة والصغرى. وهذا واحد الإجراء إلزامي بالنسبة للإدارات العمومية، إلزامي تخصيص 20% من صفقاته للمقاولات الصغرى والمتوسطة. وقد أصدرت شخصيا كرئيس الحكومة بتاريخ 22 غشت 2017 منشورا لحث القطاعات المعنية على تفعيل هذه المقتضيات، ونحن نتابع تفعيل هذه المقتضيات، وحنا كنطلبوا من مختلف القطاعات الالتزام بهذا المقتضى والعمل على تنفيذه. الحرص على تعميم النظام المندمج لتدبير المشتريات، تجميع ديال المشتريات حتى هو هذا من بين وذلك تكريسا لمبادئ الشفافية والحكامة الجيدة. تعزيز التدبير اللامادي للطلبيات العمومية وهو الرقمنة، وقد تحدثت عنه منذ قليل. ثانيا استحضار مبدأ ترشيد النفقات في تدبير الطلبيات العمومية، وذلك من خلال بالخصوص انتظام الدراسات التقييمية الأولية والتي يفرضها المرسوم حاليا. الدراسات التقييمية دائما الآن في واحد الحد معين ضرورية. ثالثا تعزيز مراقبة وتتبع جودة إنجاز الصفقات العمومية، إما عن طريق المراقبة الداخلية أو عن طريق مراقبة خارجية عن طريق مكاتب دراسات متخصصة. رابعا إخضاع الصفقات العمومية للمراقبة والتدقيق، وفي هذا المجال ستطلع المفتشيات العامة للوزارات بمهام التفتيش والتدقيق ومراقبة احترام وتفويت وإنجاز الصفقات العمومية بهدف ضمان ترشيد استعمال المال العام وتقديم اقتراحات لتعزيز الشفافية وتحسين المردودية والفعالية، بالإضافة إلى تتبع معالجة الشكايات الواردة على الوزارة. وهذا درنا فيه واحد المجموعة ديال الأعمال، وأنتم تعرفون وكما قلت سابقا في هذا المنبر بأنه ولينا الاهتمام الآن لتطوير هذه المفتشيات العامة ديال الوزارات، إصلاحها التكوين، وغادي نعلنوا على برنامج تكويني مع بداية السنة المقبلة إن شاء الله في شتنبير. وأيضا إلزامية بأن كل تقرير للمفتش العام يجب أن تصل نسخة إلى رئاسة الحكومة، وهناك فريق عمل متخصص لدراسة كل تقرير ديال المفتشية العمومية، وهذا الشيء بدأ فعلا. فلذلك هناك اهتمام بتطوير هذا الجهاز، وهو غادي يكون أداة من أدوات ديال الإدارات وديال الوزارات، ولكن أيضا ديال رئاسة الحكومة لمراقبة الصفقات العمومية. وبطبيعة الحال المفتشيات يمكن تتحرك أيضا ليس فقط ابتداء من خلال برنامج مسبق، ولكن إذا وجدت أي شكايات من قبل المرتفقين أو الشركاء الاقتصاديين. لا بد أن أتوقف كما قلت في البداية عند اللجنة الوطنية للطلبيات العمومية. هذه اللجنة الوطنية للطلبيات العمومية اليوم أصبحت أداة مهمة لدى الشركاء الاقتصاديين، لدى المقاولة. فيها ناس خبراء إما من القطاع الخاص ولا من القطاع العام، لأن دخلنا فيها حتى ناس من القطاع الخاص، ودخلنا فيها ناس اللي اشتغلوا داخل القطاع العمومي لمدة عقود من الزمان في الصفقات العمومية، وشاركوا في القوانين وفي المراسم للتورات، وشافوا داك الشيء وعرفوا الاختلالات فين كتكون. فلذلك هي فيها خبراء ذوي مستوى عالي، عيناها كما قلنا منذ حوالي 6 أشهر. هذه اللجنة الوطنية للطلبات العمومية نحث الفاعلين الاقتصاديين على الاستفادة منها، هي موجودة باش تلقى الشكايات ديال الفاعلين الاقتصاديين. في هذه 6 شهور تلقت اللجنة الوطنية للطلبيات العمومية 60 شكاية من طرف المتنافسين وأصحاب الشركات، وتلقت 60 طلب استشارة أيضا من قبل الإدارات العمومية والمؤسسات العمومية اللي حتى هي تحت تصرف الإدارات والمؤسسات العمومية. إلى عند إشكال بين مؤسسة عمومية ومؤسسة عمومية، مؤسسة عمومية وإدارة، بين الإدارة ومرتفق ومؤسسة أخرى عندها شك في حاجة، كدير الاستشارة وكتعطي الخبرة ديالها. وأجابت على أغلب هذه الشكايات أو طلبات الاستشارة. ما هي الأهداف ديال هذه اللجنة الوطنية للطلبيات العمومية؟ الهدف الأول هو ضمان شفافية استعمال المال العام ومحاربة كل أشكال الانحراف والفساد
في تدبير الصفقات العمومية. ثانيا ضمان تكافؤ الفرص في الولوج إلى الطلبيات العمومية بما يجعلها مجال للتنافس الشريف قصد تحقيق أفضل النتائج. وبالتالي إذا كانت شي شكاية من شي فاعل اقتصادي من شي مقاولة وثبت لدى لجنة الطلبيات العمومية بأن هذه الشكاية في محلها وأن هناك اختلال أو انحراف في الصفقة، هي يمكن لها أن تطالب بإلغاء الصفقة. فعلا هذا الشيء صدر على الأقل في 4 حالات. صدر هذه الحالة هذه كتلغى الصفقة وكتعود مرة أخرى لأنها لم تكن فيها إما شروط التنافسية وإما شروط النزاهة أو غيرها. إذن هذا الشيء كنحرصوا عليه من خلال هذه اللجنة. عقلنة وترشيد تدبير استعمال المال العام، ترسيخ الثقة لدى المستثمرين المغاربة أو الأجانب في منظومة الصفقات العمومية ومناخ الاستثمار ببلادنا بشكل عام، على أساس أن عندنا الآن واحد الجهة يمكن يلجؤوا لها. مراقبة عمليات تدبير الطلبيات العمومية بشكل دقيق وصارم. ولذلك يمكن أن أعتبر بأن إحداث هذه اللجنة الوطنية للطلبات العمومية هو إصلاح جوهري. واحد اللجنة كانت قديمة سميتها لجنة الصفقات من 75، ولكن هذا إصلاح جوهري لأن أعطاها مهام جديدة بتكوين جديد بصلاحيات جديدة بوسائل عمل جديدة، لأن الوسائل ديالها كلها إن شاء الله المستقبل تدريجيا غيتم عن طريق الرقمنة. 6 شهور ما كملتش هذه الرقمنة ديالها، راه عندها واحد البوابة ديالها إن شاء الله، وغادي تنشر جميع القرارات في بوابتها ستنشر. وأيضا يمكن أن يتابع أي مشتكي شكايته إلكترونيا. إذن الإصلاح هذا أشنو هم؟ أولا استقلالية اللجنة، وهذا شيء مهم، حرصنا لأول مرة تكريس استقلالية اللجنة بما يجعل هذه اللجنة كتاخذ القرارات ديالها وتبدي آراءها بشكل مستقل ومحايد. ثانيا يعني ما عندهاش علاقة بالآمرين بالصرف، ليست تحت تصرفهم ولا يتدخلون فيها، بعيد عنهم. ثانيا إعادة النظر بشكل جذري في طريقة اختيار اللجنة بحيث رفعنا المستوى ديالها حتى أصبح جل أعضاء اللجنة ينتموا إليه بصفة شخصية، ما كاينش اللي كيمثل الإدارة بصفة شخصية ومتفرغين لعمل اللجنة من بين خبراء كما قلت. ثالثا توسعت اختصاصات اللجنة. رابعا نظمت طرق ومساطر اللجوء إلى اللجنة سواء من طرف الإدارة والمؤسسات العمومية أو من طرف المرتفقين. فاحنا نظن بأن هذه اللجنة إن شاء الله غيتمكن في المستقبل باش تقوم بواحد الدور استراتيجي مهم. ولكن اللجنة عطينا لها واحد المسؤولية أخرى، وهو تعطينا حتى الرأي ديالها. هذه الصفقات هذه كيفاش نطوروا استراتيجيا كيف يمكن أن نجعل الصفقات العمومية على مستوى النجاعة، على مستوى الشفافية، على مستوى النزاهة، كيف يمكن أن نجعلها رافعة لمناخ الأعمال ولتنافسية المقاولة ولنزاهة الإدارة. وفي هذا المجال اللجنة الوطنية للطلبات العمومية تعمل حاليا على إعداد استراتيجية عمل طموحة تمتد على عدة سنوات لرفع مستوى الإدارة والمقاولة معا في هذا المستوى الاستراتيجي ديال النزاهة وديال الشفافية. وغادي تعلن على النتيجة ديال الدراسة ديالها لما تكون كاملة. ولكن الناس اللي فيها عندهم واحد الكفاءة وتجربة اللي كتمكنهم يمكن يعطيونا واحد الرؤية في كيف يمكن أن نجعل الطلبيات العمومية عموما في مصلحة المقاولة الوطنية والاقتصاد الوطني عموما. يمكن أن أقول في الختام بأن الحكومة تنصت وتتبع كل ما يبديه الفاعلون الاقتصاديون والفاعلون الاجتماعيون من مقترحات، كنتفاعلوا معها. وانا سعيد لان السيد المستشار عطاني المداخله ديالو اللي ما تيسرش ليه مع قصر الوقت باش يقراها كلها. وبعض المقترحات التي ادلى بها هي قيد الدرس عندنا، وبعض المقترحات كون على يقين انها سندرسها. وننصت ايضا الى مختلف الصحفيين الذين ينشرون ويتتبعون هذا الموضوع، لان عندنا صحافه متخصصه في المجال الاقتصادي وكتتبع هذا الموضوع ديال الصفقات العموميه بانتظام. وايضا مختلف المواطنين اللي كيتواصلوا معنا
عبر وسائل التواصل الاجتماعي أو عبر مراسلات إما إلكترونية أو غيرها على بوابة الشكايات، وخا هي بوابة الشكايات ولكن فيها الاقتراحات أيضا، كنتلقاو فيها الاقتراحات وكنتلقاو فيها الملاحظات، واخا ماشي شكاية كيشكي هو ولكن يمكن يلاحظ شي حاجة على العمل ديال إدارة معينة أو ديال الحكومة. كل شيء أريد أن أقول بأن راه كنتصنتوا ليه وكنتلقاوه بطريقة إيجابية وكنحاولوا نتفاعلوا معاه بطريقة الإيجابية، بدءا من دراسة هذه المقترحات وهذه المشاريع وانتهاء باتخاذ الإجراءات العملية للتفاعل معها ولتنفيذها على الأرض. وستجدون السيد المستشار بأن هذا المقترح ديال تجميع هذه المراسيم باش نديروا واحد المدونة إن شاء الله نتمناو توصل إلى النهاية ديالها. وأيضا أريد أن أؤكد بأن نحن في مجال محاربة الفساد ومحاربة الاختلالات مجال الصفقات العمومية جادين حقيقة، وكل اختلال لاحظناه كنحاول نحققوا فيه إما عن طريق المفتشيات العامة أو عن طريق المفتشية العامة المالية أو المفتشيات العامة للإدارات العموم الوزارات أو عن طريق إحالة ملفات على المجلس الأعلى للحسابات أو غيره من الآليات المتاحة لنا قانونيا. وما تسهلوش مع أي حالة فساد أو تجاوز أو تدليس أو غيره يمكن أن يظهر ويثبت غير يثبت أو يثبت. وحاجة اللي وصلتنا راه كنديروا جهدنا نحققوا فيها، لأن احنا هنا لنحارب كل أشكال الاختلالات والتجاوزات والفساد بكل أشكاله. فنحن حكومة مسؤولون عن ذلك أمام الله أولا، ومسؤولون عن ذلك أمام جلالة الملك وأمام الشعب وأمامكم ممثلي الأمة، وسنعمل جاهدين على الوفاء بهذه الأمانة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.